لما جدتي توفت ورثت شوية من حاجاتها، شوية كتب قديمة، كم ألبوم صور، وحاجة واحدة خلت جسمي يقشعر أول ما عيني وقعت عليها: دمية مهرج. كانت محطوطة على صندوق خشب صغير، ملفوفة في قماش أحمر باهت، ووشها البورسلين كان متجمد على ابتسامة واسعة ومريبة، وعينيها المرسومة بالأزرق كانت بتلمع في الضوء الخافت. الدمية كانت لابسة لبس مهرج قديم، لونه أحمر وذهبي، والكاب بتاعها كان ليه طرفين طوال نازلين عليها، في آخرهم أجراس صغيرة. ما كنتش عارف ليه جدتي كانت محتفظة بحاجة زي دي. عمري ما شفتها عندها في البيت قبل كده. يمكن كانت لعبة طفولتها، أو يمكن كانت جايباها من محل أنتيكات. أياً كان، أنا ما حبيتهاش، بس ما قدرتش أتخلص منها. دي كانت بتاعة جدتي، فخدتها معايا البيت. الليلة دي حلمت أول حلم. كنت في أوضتي، نايم على سريري، بس كان في حاجة غلط. الجو كان تقيل، خنيق، جسمي كان متجمد، ما كنتش قادر أتحرك، حتى مش قادر ألف دماغي. وبعدين سمعته، صوت رنة خفيفة زي صوت الأجراس الصغيرة وهي بتتهز مع الحركة. الصوت كان جاي من آخر السرير. حاولت أتنفس، أصرخ، بس جسمي كان رافض يطوعني. وبعدين ببطء شفت حاجة بتطلع من الضلمة، المهرج الدمية، بس ما كانش صغير زي ما كان، ده كان بحجم بني آدم. كان واقف عند طرف سريري، ابتسامته المرسومة بتوسع أكتر، وعينيه الزرقاء بتلمع ومليانة حياة. بحب أشوفك وأنت نايم، قالها بصوت كان فيه لعب، لكنه مخيف في نفس الوقت. كنت عايزة أجري، أصحى، أعمل أي حاجة عشان أهرب، بس بعدين هو هجم عليا. شهقت وصحيت مفزوع، قلبي بيدق بسرعة والعرق مغرق ملاية السرير. ده مجرد كابوس، قلت لنفسي، أكيد مجرد حلم. بس عيني وقعت على الكرسي في ركن الأوضة. المهرج كان قاعد هناك، وأنا متأكد إني كنت سايبه على الرف. الليلة اللي بعدها الموضوع حصل تاني. كنت بحلم، بس كل حاجة كانت حقيقية قوي. كنت نايم على سريري، الأوضة مكتومة بشكل غريب. بصيت ناحية الكرسي في الركن، بس الدمية ما كانتش موجودة. حسيت بقشعريرة بتجري في جسمي، بعيدين رن صوت الأجراس. المرة دي جاية من تحت سريري. ما كنتش قادر أتحرك ولا أتنفس، وببطء إيد طلعت من تحت السرير، صوابع بورسلين فيها شقوق صغيرة، وبعدين وشه ظهر من الضلمة، وشه المبتسم، وعينيه الزرقاء كانت مركزة عليا. بعدين نطق: ليه خدتني؟ صحيت مفزوع، جسمي بيترعش. بصيت ناحية الكرسي، الدمية اختفت. قلبي وقع في رجلي وأنا بدور عليها، ولقيتها كانت قاعدة على الكومودينو جنب سريري، بصالي. على مدار الأيام اللي بعدها حاجات غريبة بدأت تحصل. كنت بسيب الدمية في مكان وأرجع ألاقيها في مكان تاني. مرة حطيتها في دولاب الطرقة ورحت آخد دش، ولما رجعت لقيتها قاعدة على الكنبة. حاولت أقنع نفسي إني بس نساي، يمكن أنا اللي نقلتها وما بقاش فاكر، بس جوايا أنا متأكد إن ده مش حقيقي. وبعدين في ليلة سمعتها، صوت جامد الدم في عروقي، ضحكة، ضحكة ناعمة خفيفة، كانت جاية من الأوضة. نطيت من على السرير، قلبي بيدق بسرعة. مسكت الموبايل وشغلت الفلاش. الضحكة وقفت، بلعت ريقي ونزلت عشان أبص تحت السرير، والنور اتعكس على الدمية اللي كانت هناك.
ابتسامتها المرسومة كان شكلها أوسع. قفلت الفلاش بسرعة ورجعت لورا على طول، قلبي هيوقف من الرعب. لازم أتخلص منها. مسكت الدمية وجريت على السلم، فتحت باب البدروم بإيد بتترعش ونزلت وسط الهواء البارد اللي مليان تراب. لقيت صندوق خشب قديم في الركن، رميت الدمية جواه وقفلته بالمفتاح. بعدين رجعت لفوق وقفلت باب البدروم ورايا. أخدت نفسي أخيراً. خلاص، خلصت. أو ده اللي كنت فاكره. الليلة دي صحيت على صوت طاط طاط طاط، خطوات تقيلة ماشية برا باب أوضة النوم. حبست نفسي وغطيت نفسي باللحاف. وبعدين صوت تاني، عياط، عياط طفل ناعم بس مليان وجع. صوت همس خرجني. ما قدرتش أنام الليلة دي. الليلة اللي بعدها كان أسوأ حلم في حياتي. كنت نايم مش قادر أتحرك. كان في حاجة تقيلة على صدري، حاجة بتضغط بقوة. حاولت أصرخ بس صوتي ما طلعش. وبعدين شفته. المهرج كان قاعد عليا، إيديه البورسلين ماسكة في رقبتي بتخنقني أقوى وأقوى. مش هتقدر تتخلص مني، همس بصوت بارد. أنا دلوقتي ملكك. نظري بدأ يلغوش، ريقي نشف، بعدين فوقت فجأة بشهقة، عرقان، ورقبتي بتوجعني كأني كنت بتخنق بجد. وبعدين شفته. المهرج كان قاعد عند باب أوضتي، وشي لفوق، عينه مركزة عليا. ما قدرتش أقعد في البيت ليلة كمان. مسكت الدمية لفيتها في قماشة حمرة قديمة وسقت العربية بسرعة على مقابر العيلة. وصلت عند قبر جدتي. الجو كان ساكت بشكل مش مريح، الهوا بيحرك في الشجر. وقفت قدام شاهد قبرها ماسك الدمية في إيدي اللي كانت بتترعش. مش عارف انتي ليه كنتي محتفظة بالبتاعة دي، همست، بس أنا بجد مش عايزها. حطيت الدمية عند رجليها وبعدت بسرعة. للحظة مفيش حاجة حصلت. وبعدين وأنا بلف عشان أمشي سمعت حاجة خلت جسمي يترعب. رنات جرس خفيفة. ما بصيتش ورايا. جريت على عربيتي، شغلت الماتور وسقت بسرعة. ما شفتش الدمية تاني، بس في الليالي الهادية ساعات بحلف إني لسه بسمع الصوت. صوت رنة الجرس الخفيفة مستنيني. القصة دي مستوحاة من الفيديو ده عن دمية مهرج اللي الراجل ده وارثها عن جدته. وبعدها الدمية بدأت تتحرك لوحدها في البيت، وخلته مرعوب لدرجة إنه سجل فيديوهات ليها ونزلها على الإنترنت. انتوا إيه رأيكم في الفيديو؟ شاركونا في التعليقات. هل حقيقي ولا مش حقيقي؟ في النهاية لو عجبتك القصة ابعتها ل3 من أصحابك واكتب لي رأيك في الكومنتات علشان تظهر في آخر الحلقة. يلا، أشوفكم في رعب جديد.